كل شباب، طبعا اليوم فيديو من هسه جاي اطقطق. السلام عليكم شباب، ان شاء الله كل خير. جايكم فيديو جديد وياكم دودي. شوف الساعة بيش 11:50 دقيقة، باع 11:50 دقيقة. طبعا ما اقدر اصور بالساعة 2 بالليل او 3 بالليل، لان تعرفون بالعراق، اكيد تعرفون بالعراق تفترض تقوم الدورية بالبيت، لان تعرفون دوام وكذا. باكر راح اضرب اصلا ما داوم، بس يعني المهم ما اقدر يعني اصور الساعة 2، تفترض الدوريات تعرفون هيك لازم الساعة 12 هيك كل نوم، الكل نوم. تفترض الدورية اي واحد ينام يحصل له رزالة. المهم شباب، طبعا شباب بالتعليق مثبت كتبت لكم شنو تريدون الفيديو الجاي، فاغلب التعليقات فيديو رعب رعب رعب. شنو السالفة يا اخي؟ ايش عندكم وياي؟ ما تقولوا لي انا شنو اكثر شيء اكره الرعب؟ قالوا لي رعب، قلت لهم من عيوني. okay صورت فيديو وين؟ قالوا رعب يا معود، يا معود رعب، انا مغلس، اقول له من عيوني، لو اقول تدلل بقوا يلوحون علي يلوحون علي. المهم فراح اسوي لكم رعب. متردد بالفيديو ربي، ما ادري اسويه ما ادري ما اسويه. صدق دقيقة شنو؟ لا تضل تسوي هاي سوالفك، لا تخاف، ما اخاف انا من الرعب. الرعب لعبتي، جيبه، اي راسه فيديو رعب اعطيني اياه. okay بدا الفيديو، هاي الفيديو لازم يحتاج له سماعه، البس لك سماعه، لا ظل هيك بالموبايل وعود انا ما اخاف هاي السوالف، بس لك سماعه يلا تحكم على الفيديو. okay نبدي بسم الله. همزين الغرفة مو ظلمه، همزين اكو ضوء، الحمد لله يا رب. يريدون يجلطوني يا رب، متابعين يريدون يجلطوني يا رب. okay موبايل هيدق، خل ابتعد عن الكاميرا شوية لا يطفر بوجهي الزعلوه. okay يلا جاوبي واخري اخري يا معودة، صدق كذي بس من صوت تجيني. اي مهم. يلا الو اين الرعب؟ انا لا اراه. شباب خليني ارفع رجلي من القاع، القاع مو باردة وشوية صارت تعرفون. يدق الباب. عمو جني السلام عليكم. شباب يا الربع، يا خليني تكتبون فيديوهات رعب ولا العاب رعب. okay خابر على الشرطة بسرعة يا خابر على الشرطة. شفتي ما حد ما مسوي موعد ويا واحد قبل خابر على الشرطة. ورب الصوت عالي شباب، ما ابوي قاعد هنا لا يسمع صوت قبل اطلع برا حسين. قفلي الباب، قفلي الباب، روح اركض على الشرطة. موبايل 99911 من جديد. المهم Who is it? ما اخاف انا من الرعب، الرعب لعبتي، جيبه. وربي شباب صلى الله محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله بسم الله، يا الله يا الله، قل اعوذ برب الفلق شر ما خلق. شرطة موبايلي وراك. اي هسه هدوء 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 يا اخي. هسه لو بمكانها شو اسوي؟ وربي هنا وربي خايف، لو بمكانها شو اسوي؟ شوف حتى صوتي تحكي عليك بعد ما اقدر. خلاص you are dead، you dead. اركضي طفري. يمكن عندها شغلات تحكيها الصدق. تفاهمي معها ولا ما تفاهموا علي. يا وله يا وله. راح يطفر راح يطفر. هش هش. شوف شوف راح يفتح الباب، راح يضرب الباب دفره. السلام عليكم. خلص. ايش السالفة؟ اين الرعب؟ انا لا اراه، صدق كذب ولا يخوف. بما ان الفيديو صغير خلينا نروح على فيديو ثاني. بدايته هيك، لا ال trailer هيك. بعد الفيديو شلون؟ هم متعب عليه الفيديو. كله سكاكين ودم. The Jack in the Box! اكثر شيء اكرهه الضحكة الشريرة. Oh, you like that, don't you? بديت رحمة الله من البداية. البطل رايد عادي. It's okay, Andrew. Just watch here, okay? It's okay. It's okay. دخل الجني يتمشمش، يتمشمش حلوة، يتمشى عليهم شوي شوي. A balloon! شنو يا معود؟ اوه بالون، ايش طير هذا؟ Oh, a balloon! بس اسكت. رب شباب. Stay here and be good for me, انتظر okay? هنا راح قالت له انتظرني هنا. اسجيك. Don't go. لا تذهبين، يمكن شوفي ترجمة الانجليزي يا اخي، عبقري بالانجليزي. شوف تمشي على كيف، شوف تمشمش، تتمشمش على كيف، تمشي سريع خذيها ورجع بسرعة هيك، طق البالونة، طق البالونة حتى يروح الخوف منك. وراك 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 يا اخي. خرب يومي كذا صدق. وانا خفت اكثر منك. What are you doing? Andrew, go back into your room and play. شوف قالها بالون ثاني يا اخي، بالون ثاني، بيتي جايب بالونات ما ادري. انا صحيح تروحين وراه، يلا. من تدخل في ما لا يعنيه لقي ما لا يرضيه. هسه الشيء ما يعني، ليش تروح له؟ مو فياتنا من بس اسكتي. اصلا الموضوع ما يزعل شباب، اصلا الموضوع ما يزعل. اصلا الموضوع ما يزعل. منين طلع عندنا كلب بوالين؟ يا اخي اكره الضحكة. ايش بيه؟ شو شبيه الطفل؟ ميت؟ معودة. عادي. لا مو عادي. Won't you join us? You dead. انتهت القصة، انتهت القصة. You dead. ذول الاثنين صاروا وين المهرج؟ وشنو القصة؟ الرعب وين بالموضوع ما ادري. الحمد لله يا رب ما طلع لي شيء خوف، شكرا يا الله. هسه نزلت رجلي حسيت براحة نفسية. خلص فيديو. Okay شباب، لين نوصل لكم نهاية الفيديو، شباب حطوا like بسرعة واشتراك بسرعة، يلا see you. Better.